عند القيادة من خلال اتباع نصائح القيادة الدفاعية الخمسة المجربة. أولا، تجنب التأخر. كثير من الناس الذين يسرعون لا يفعلون ذلك لأنهم يستمتعون بالسرعة، إنهم يراقبون الساعة ويعرفون أنهم ليس لديهم وقت كاف للوصول إلى حيث يريدون الذهاب. يأمل العديد من السائقين المتأخرين بشكل مزمن أن يغيروا حارات المرور باستمرار، وأن يسيطروا على السيارة ويزيدوا السرعة حول السيارات الأخرى، اعتقادا منهم أن تلك السرعة ستقلل من وقت رحلتهم. قد يستغرق الأمر بضع دقائق، ولكن إذا غادروا المنزل بعد 10 دقائق من الموعد المحدد فما فائدة توفير 2 أو 3 دقائق؟ إنهم ما زالوا متأخرين. إنها قضية شائعة تتمثل في التقليل من طول مدة الرحلة التي يقضيها من أجل الوصول إلى مكان ما. لتجنب الوقوع في هذا الفخ اليومي، ضع المنبه في وقت سابق، وحاول الارتقاء بروتينك الصباحي لمدة 15 إلى 20 دقيقة، حيث يمكنك المغادرة في وقت سابق. إذا كنت متأخرا بسبب حركة المرور، فاتصل مسبقا باستخدام جهاز السماعات لإخبار الآخرين بأنك ستتأخر. ستصل إلى أين تذهب بسلام، وستكون في درجة قليلة جدا من التوتر. ثانيا، كن على درجة دقيقة من الفحص الدقيق للطريق. يتيح لك التحكم في السرعة المزيد من الوقت للاهتمام بالآخرين. من الأفضل أن نفترض أن الآخرين لا يولون اهتماما دائما حتى يجذب انتباههم دائما خطر محتمل. إن النظر إلى الأمام بما فيه الكفاية يعني أنه عندما ترى أضواء الفرامل على بعد 4 ميل من الطريق سيكون لديك وقت للتخلص من دواسة السرعة والضغط على الفرامل. راقب الحارات إلى جانبك، ولا تتراجع في مكان آخر في النقطة العمياء بسيارة أخرى، أو تقود سيارتك جنبا إلى جنب لفترة طويلة. قد يغيرون الحارات بشكل مفاجئ أو ينحرفوا إليك إذا واجهوا المتاعب. وراقب الناس خلفك. من الأفضل التحرك والسماح بتمرير ذيل السيارة بدلا من المخاطرة التي تلحق بالذيل أثناء التوقف المفاجئ. ابحث دائما عن طرق الهروب، الأماكن التي يمكن مناورتها بأمان في حالة الطوارئ. تأتي العديد من سيارات تويوتا الجديدة مجهزة بالتقنيات مثل تنبيه مغادرة المسار ومراقبة النقطة العمياء لتعزيز جهود الفحص لديك. ثالثا، شارك الطريق. يشعر العديد من السائقين وكأنهم يتسابقون مع الآخرين أو لا يتسامحون لسيارة أخرى بالاندماج من أجل حماية حارتهم أو الفضاء بين سيارتهم والسيارة القادمة. لكن القيادة ليست مسابقة حيث تحتاج إلى ضرب السائقين الآخرين. لا يقتصر الأمر على هذا النوع من العقلية الفاضلة، بل يتطلب منك اتباع السيارة التي أمامك على مسافة غير آمنة. إن السماح للآخرين بالدخول إلى حارتك عندما يحاولون الاندماج يساعد على التدفق الكلي لحركة المرور، ويبقيك أكثر أمانا بأقل تأثير على وقت السفر. من خلال التلويح للآخرين باستخدام إشارات اليد المهذبة أثناء الدمج أو التوقفات ذات ال4 اتجاهات، فأنت تسمح لهم بمعرفة أنك تراه وأنه من الأأمن لهم الاستمرار. رابعا، كرس انتباهك. يتطلب منك إرسال الرسائل النصية والدعوة وتناول الطعام وتطبيق المكياج جذب انتباهك وأعينك بعيدا عن الطريق حتى بضع ثوان أكثر من اللازم. عند 65 ميلا في الساعة يمكنك الانتقال تقريبا إلى طول ملعب كرة القدم خلال 3 ثوان. إذا كان عليك إجراء مكالمة، عليك بإدخال وجهتك في التنقل أو ساعد طفلا في المقعد الخلفي، وانسحب من الطريق عندما يكون ذلك آمنا، ثم ضع السيارة في موقف السيارة قبل القيام بالمهمة. يمكنك أيضا الاستفادة من زملائك المسافرين عن طريق مطالبتهم بضبط الراديو أو الرد على نص لك، أو إذا كنت تواجه مشكلة في إبقاء يدك بعيدا عن هاتفك، حاول استخدام أحد التطبيقات التي تعطل إرسال الرسائل النصية والمكالمات والبريد الإلكتروني أثناء تحرك السيارة. خامسا، تجنب الرضا التام. حتى السائقين المتمرسين يمكن أن يشعروا بالرضا عندما يتعلق الأمر ببعض السلوكيات الأكثر أهمية والضرورية للبقاء آمنا أثناء القيادة دون استثناء.
اربط حزام الأمان الخاص بك في كل مرة تدخل فيها السيارة، إنها منقذة للحياة. استخدم إشارة الدوران وانظر فوق كتفك قبل إجراء تغيير في الممر للسماح للسائقين الآخرين برؤيتك. وعند عبور التقاطعات لا تفترض أنه لديك ضوء أخضر أو توقفت عند إشارة التوقف يخبرك بأن التقاطع آمن للدخول. يجب أن ننظر في كلا الاتجاهين للسائقين غير المبالين الذين قد يكونون على وشك تشغيل علامة التوقف أو الضوء الأحمر. وأخيرا، التزم الالتزام الصارم بقاعدة 3 ثوان عند اتباع السيارات الأخرى لتجنب الحوادث. لمجرد أنك لم تكن في حاجة إلى استخدام الفرامل مؤخرا، لا يوجد ضمان بأنك لن تحتاج إلى مساحة كافية للتوقف في رحلتك القادمة. الأسباب الشائعة غير متعلقة بالسائق. هناك أيضا العديد من الأسباب غير المتعلقة بالسائق عند وقوع حوادث السيارات. يمكن أن تلعب الحالة الفيزيائية للطريق دورا مهما في التسبب في حادث سيارة. إذا تم الإبقاء على الطريق بشكل غير صحيح، فقد يؤدي ذلك إلى صعوبة الحفاظ على قوة الجر أو التوقف في الوقت المناسب عن الخطر. وينطبق الشيء نفسه على الأحوال الجوية. الرطوبة سواء من المطر أو الثلج يمكن أن تجعل الطريق زلق، مما يؤثر مرة أخرى على ظروف القيادة. يمكن أن يؤدي الطقس أيضا إلى ضعف الرؤية عندما تشتمل الظروف على الضباب أو المطر أو الثلج. يمكن للأداء الميكانيكي لسيارتك أيضا أن يلعب دورا في سبب وقوع الحوادث. قد يؤدي الفشل في الحفاظ على نظام الفرامل أو الإطارات بشكل صحيح إلى إعاقة قدرتك على إيقاف السيارة قبل حدوث أي خطر. قد تقلل المشاكل الميكانيكية الأخرى من قدرتك على الابتعاد عن أي خطر تواجهه على الطريق. كيفية منع دمج الحوادث. لحسن الحظ هناك عدة طرق يمكنك من خلالها منع دمج الحوادث والإصابات الخطيرة التي تصاحب تلك الحوادث. فيما يلي بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر حادث دمج. الامتناع عن الذيل. تأكد من تجنب خنق السيارة أمامك. قد يؤدي القيام بذلك إلى زيادة فرصتك في التسبب في الاصطدام الخلفي، لأن السيارة قد تبطئ أو تتوقف دون أن تتحقق. استخدم دائما إشارات الدوران. يجب عدم إغفال أهمية استخدام إشارات الدوران خاصة عند الدمج. ستسمح إشارات الدوران للسائقين الآخرين بفهم نواياك، وتأكد من أنك أكثر وضوحا. الاندماج التدريجي. بما أن الحركات المفاجئة يمكن أن تخيف السائقين وقد تؤدي إلى حادث، يجب أن تندمج تدريجيا. كيفية منع الحوادث التي تنطوي على المشاة. لحسن الحظ هناك العديد من الطرق التي يمكنك من خلالها منع الحوادث التي تشمل المشاة والإصابات الخطيرة التي تصيبهم. فيما يلي بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر حادث دمج. يجب أن تكون دائما ماسحا أي فاحصا دقيقا للمشاة. عليك بتخفيض سرعتك بالطبع في المناطق الحضرية والمباني ذات الكثافة العالية من المشاة. كيفية تجنب الحوادث التي تنطوي على البيئة فقط. لحسن الحظ هناك عدة طرق يمكن من خلالها منع دمج الحوادث التي تنطوي على البيئة فقط. فيما يلي بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر الحوادث البيئية. يجب دائما إجراء المسح الضوئي، أي الفحص الدقيق للعناصر البيئية والأجسام غير الحية. حاول أن تحافظ على بعض انتباهك قبل 5 ثوان، وأن تحافظ على وعيك بشأن الاقتراب من المخاطر. كيفية تجنب الحوادث من الاصطدام من الخلف. لحسن الحظ هناك العديد من الطرق التي يمكنك من خلالها منع الراكبين الخلفيين والإصابات الخطيرة التي تصيبهم. إليك بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر حادث تصادم الطرف الخلفي. القيادة في إطار أو دون حد السرعة المنصوص عليها في كل وقت. الحفاظ على مسافة التوقف الموصى بها بين سيارتك والسيارة التي أمامك. زيادة مسافة التوقف. التوقف للنظر في العوامل البيئية مثل أسطح الطرق المبللة. كيفية تجنب حوادث الضرب الجانبي.
لحسن الحظ هناك العديد من الطرق التي يمكنك من خلالها تجنب حوادث الاصطدام الجانبي والإصابات الخطيرة التي تصاحبها، فيما يلي بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل خطر التعرض لحوادث جانبية. احرص دائما على التحقق من التسلل والقريب منه للحد من المخاطر المحتملة، خاصة بالقرب من التقاطعات. كيفية تجنب التصادم مع المركبات عند التقاطعات. لحسن الحظ هناك العديد من الطرق التي يمكنك من خلالها منع حوادث الاصطدام والإصابات الخطيرة التي تصاحبها، فيما يلي بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر حوادث الاصطدام في تقاطع الطرق. الحفاظ على وعي بصري إضافي عند اقترابك من أي تقاطع. قم بفحص أي إشارات قد تتجاوز أو تخالف بروتوكول الإذعان القياسي في الوصلات. كيفية تجنب الحوادث في دمج الحارات. لحسن الحظ هناك عدة طرق يمكنك من خلالها منع دمج الحوادث والإصابات الخطيرة التي تصحبها، فيما يلي بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر حادث دمج. الحفاظ على سرعة على الأقل بنفس سرعة أو أسرع قليلا من سرعة حركة المرور في حارة الدمج المقصودة. إتاحة الوقت الكافي للدمج. إذا لزم الأمر استخدم البوق الخاص بك. تحقق دائما من موقعك العميق أثناء الدمج. كيفية تجنب الحوادث التي تنطوي على مركبات ثابتة أو متوقفة. لحسن الحظ هناك العديد من الطرق التي يمكنك من خلالها منع حوادث السيارات الثابتة والإصابات الخطيرة التي تصاحبها. إليك بعض النصائح التي ستساعدك على تقليل مخاطر حادث سيارة ثابتة. عليك بتخفيض السرعة في أي منطقة تحتوي على عدد كبير من المركبات المتوقفة. تجنب محاولة ركن السيارة في مساحات كبيرة بما يكفي لسيارتك، فهذا هو السبب الرئيسي لحوادث السيارات المتوقفة ذات السرعة المنخفضة. الآن أنت تعرف أفضل طريقة لتجنب كل أنواع الحوادث، ولكن هل تعلم أن درجة شدة أنواع مختلفة من الحوادث تتأثر بشكل كبير من سرعة المركبات المشاركة في الحادث؟ السرعة وشدة الإصابة. بالنسبة لأي طريق معين تؤدي العلاقات الجسمانية الواضحة إلى زيادة قسوة نتائج الإصابة مع زيادة السرعة. عندما تزداد سرعة التصادم تزداد كمية الطاقة التي يتم إطلاقها أيضا. جزء من الطاقة سيتم امتصاصه من جانب جسم الإنسان، ومع ذلك فإن جسم الإنسان يتحمل فقط كمية محدودة من القوى الخارجية. عندما يتجاوز مقدار القوى الخارجية الحدود الجسمانية ستحدث إصابة خطيرة أو مميتة، وبالتالي فإن السرعات العالية تؤدي إلى إصابة أكثر قسوة. وينطبق هذا بشكل خاص على ركاب المركبات الخفيفة عندما يصطدمون بمركبات قوية، ولمستخدمي الطرق غير المحميين مثل المشاة وراكبي الدراجات عند اصطدامهم بسيارات مزودة بمحركات. يمكن أن يقال أن الحوادث تشترك في أمر واحد، فالشخص أو الكائن المتورط في حادث ما يعاني من بعض أشكال الإصابة. وبصرف النظر عن هذا فإن أنواع الحوادث المختلفة لها جوانبها الخاصة التي سنناقشها بالتفاصيل هنا. للأسف الشديد لا يتعين عليك وضع قدمك في سيارة لتتورط في حادث مرور. لا تزال تواجه خطر التعرض للإصابة كواحد من المشاة. يمكن أن يكون سبب الحوادث هو وجود مشاة لا ينظرون إلى المكان الذي يذهبون إليه، وفي هذه الحالة لن يكون المشاة مؤهلين للحصول على تعويض، ولكن قد يكون أيضا بسبب ضعف التحكم في حركة المرور أو القيادة البسيطة. جميع السائقين لديهم واجب بموجب القانون للحفاظ على سلامة المارة وجميع السائقين الآخرين. إذا تسببت قاطرة فردية لك في إصابة يمكنك تقديم مطالبة بالتعويضات ضدها. قد تنشأ الإصابات بسبب غضب في الطريق، والقيادة تحت تأثير المخدرات أو الكحول، والسرعة وضعف إدراك المخاطر. الحوادث التي تنطوي على البيئة فقط. هذا النوع من حوادث المرور على الطرق تشارك فيها مركبة واحدة فقط. غالبية هذه الأنواع من حوادث التصادم وهي حوادث التصادم أثناء السير على الطرق الوعرة،
والتصادمات مع الحطام المتساقط، وعمليات الانقلاب والتصادمات مع الحيوانات. حوادث بسبب الاصطدام من الخلف. حادث مروري تصطدم فيه المركبة في السيارة التي أمامها. هذه عادة ما تكون بسبب عدم الانتباه أو إلهاء السائق أو الوقوف أو توقف الذعر أو انخفاض الجر بسبب عدم انتظام الطرق الناجمة عن الطقس. الضرب الجانبي. هذه الحوادث المعروفة أيضا باسم اصطدام عريضة أو اصطدام عظام تي، هي المكان الذي يتأثر فيه جانب واحد أو أكثر من المركبات. تحدث هذه التصادمات عادة عند تقاطعات ومواقف السيارات، وعندما تمر سيارتين على طريق يساهم في حوالي ربع حالات وفاة ركاب السيارة. وفقا لمؤسسة أبحاث ارتفاع ضغط الدم داخل الجمجمة، يمكن أن تكون نتائج الاصطدام الجانبي شديدة، ولكن يمكن أن تختلف باختلاف موقع الضربة في السيارة. حوادث المرور القادمة. هذا النوع من الحوادث هو عندما تضرب الأطراف الأمامية لمركبتين في اتجاهين متعاكسين. اصطدام الرأس يكون حادثا مروريا قاتل. إن إدراكك لعلامات المرور وأحوال الشوارع والبقاء في حارتك يلعب دورا حاسما في تجنب هذه الأنواع من الحوادث. تصادم المركبات عند التقاطعات. يقع هذا النوع من الحوادث عندما تصطدم مركبة متحركة أو أكثر بأخرى عند مفترق الطرق. عادة ما يكون هذا بسبب خطأ من جانب واحد أو من كل السائقين، وكثيرا ما ترتبط بالفشل في الاستسلام أو الإذعان بالأسلوب الصحيح. الحوادث في دمج الممرات. قد يكون الاندماج في الطرق السريعة المزدحمة والطرق السريعة تحديا. من أجل الدمج بأمان يجب على السائقين الاهتمام الكامل بالطريق واستخدام الحس السليم. مع الأسف لا يحدث هذا دائما، ومن ثم تقع الحوادث. هذه الحوادث لا تسبب ضررا كبيرا لسيارتك فحسب، بل قد تسبب لك أيضا إصابات خطيرة. مع شديد الأسف تقع الحوادث بشكل متكرر. قائدي السيارات يحكمون بشكل خاطئ على المسافة بين السيارات ويضربون سيارة أخرى أثناء محاولتهم الدمج. دائما تقريبا تحدث هذه الحوادث عند دمج السائقين من ممر التسارع في حركة المرور على الطرق السريعة. تشمل بعض الأسباب الأكثر شيوعا لدمج الحوادث ما يلي: الاندماج ببطء شديد من على الطريق المنحدر أو الجسر على الطريق السريع، تغيير الحارات فجأة دون استخدام الإشارات، أن يقطع السائق على السيارات الأخرى فجأة، عبور عدة حارات في وقت واحد. هذه الحوادث عادة ما تؤدي إلى إصابات خطيرة مثل إصابات الوجه وكدمات وإصابات الرقبة والكسور وإصابات الظهر وكسور في العظام وإصابات الحبل الشوكي وحتى تلف الأعضاء. الحوادث التي تنطوي على مركبات ثابتة أو متوقفة. وتتشابه هذه الحوادث مع حوادث المركبات الفردية، وعادة ما تتضمن سائقا واحدا يصطدم بسيارة ثابتة بسبب ضعف الوعي بالمساحة أو السرعة المفرطة أو مواقف الانتظار. مزيد من تصنيف الحوادث. بالإضافة إلى نوع الحوادث المحدد، من الجدير أيضا استكشاف كيفية تصنيف الحوادث. حوادث الضرب والركض من مكان الحادث. إذا تعرضت مؤخرا لحادث سيارة ستعرف مدى الصدمة التي يمكن أن تحدثها التجربة. حوادث الهرب والركض أسوأ. قد تخشى من أنك بدون معرفة الطرف المسؤول لن تتمكن من تقديم مطالبة أو شكوى، ولكن هذا ليس هو الحل دائما، حيث قد تتمكن السلطات المحلية من تقديم المساعدة. انقلاب المركبة. هذه الأنواع من الحوادث معقدة وعنيفة في طبيعتها أكثر من أي نوع آخر من حوادث التصادم. تعكس عمليات الانقلاب تفاعل السائق والطريق والمركبة والعوامل البيئية، على الرغم من أن نوع المركبة يلعب دورا مهما في الحادث، فإن سلوك السائق وأوضاع الطرق والبيئة تشمل العوامل الأخرى، منها السرعة واستهلاك الكحول والموقع. وفقا للإدارة الوطنية للسلامة على الطرقات السريعة، أظهرت البيانات أن ما يقارب 85% من جميع الوفيات المتعلقة بالانتقال هي نتيجة لحوادث المركبات الفردية. نهاية الفصل.
هذا الجزء يختتم مقدمة الحوادث. جل وعلا الأمور منها أنا بتأخر وبحس طريق الانتباه والتركيز نقوم بها. البيئة المحيطة بالقيادة، وكيف من الممكن أن تؤثر تلك البيئة على سلامتك وقدرتك على القيادة. تبين الأبحاث أن السائقين المبتدئين بحاجة إلى القيادة في بيئات وأوضاع مختلفة لتحسين أداء القيادة، والسبب في ذلك هو أن العجز في المهارات الثلاثة التالية يمثل ما يقارب من نصف جميع الحوادث الخطيرة التي تشمل السائقين المبتدئين. عدم القدرة على فحص ومسح المخاطر وتحديدها والرد عليها. صعوبة إدارة السرعة في أنواع مختلفة من الطرق والظروف. صعوبة في إدارة التشديد سواء داخل السيارة أو خارجها. في هذه الوحدة من الدورة التدريبية سنلقي نظرة عن كثب على بيئات القيادة المختلفة التي قد تواجهها أثناء تطورك من كونك سائقا مبتدئا لكسب المزيد من الخبرة. وتشمل هذه البيئات القيادة ليلا. القيادة ليلا هي بيئة متميزة عن القيادة في النهار، ستتطلب منك الرؤية المنخفضة والإضاءة المختلفة، تعديل قيادتك وفقا لذلك. الأمطار والفيضانات. قد تؤثر ظروف القيادة والفيضانات الرطبة بشدة على سلامة القيادة، وتقليل الرؤية في هذه البيئات يعني أنك بحاجة إلى تقليل السرعة وأن تكون يقظا دائما. الطرق المزحلقة والطرق الرملية. يمكن أن يمثل كل من الماء والرمل خطرا كبيرا من خلال اختلال السيطرة على سيارتك وهي تسير على الطريق. أهمية الرؤية. نظام الرؤية الخاص بك هو المفتاح الذي يظهر قدرتك على القيادة بفعالية وأمان. قد مركبتك بأمان. الرؤية والقيادة في الليل. كيف تدرك المسافات والتغييرات البصرية الأخرى مع تلاشي الإضاءة وضعفها؟ كيف يمكن أن تكون الطرق أكثر خطورة في الليل؟
الأشياء التي لا تمثل خطرا تحت ظروف القيادة خلال النهار قد تكون خطرة أثناء القيادة ليلا. إجراءات احترازية خاصة عند القيادة ليلا. هناك محاذير إضافية يمكن اتخاذها لضمان بقائك آمنا أثناء القيادة ليلا. المصابيح الأمامية، المصابيح العالية، والمصابيح الخاصة بالضباب. هناك قواعد وأنظمة يجب عليك اتباعها عند استخدام أنواع الإضاءة المختلفة في سيارتك، والتي تعتمد على الوقت وبيئة القيادة. المشاة ليلا، عليك الانتباه واليقظة للتأكد من أنك تستطيع أن تعرف المشاة وتتفاداهم عند القيادة ليلا. خطوات عامة نحو القيادة الليلية الآمنة. الخطوات التي يجب عليك تطبيقها لضمان القيادة الآمنة أثناء الليل. في هذا الفصل سنتعرف على بعض هذه العناصر بالتفاصيل، بدءا بالقيادة الليلية. القيادة الليلية عندما تغرب الشمس تظهر أخطار إضافية على الطريق، بدءا من الرؤية المتواضعين للسائقين الضعاف. هناك العديد من المخاطر التي يجب الانتباه لها. هنا قمنا بتسليط الضوء على بعض عوامل الخطر الرئيسية وكيفية التغلب عليها عند القيادة ليلا. رؤية منخفضة. الظروف المعتمة ليست مثالية للعيون البشرية. مع تقدمنا في السن تتدهور قدرتنا على الرؤية الواضحة أثناء الليل. لحسن الحظ هناك بعض العوامل الأساسية التي يمكن أن تساعد في تحسين رؤيتك والحفاظ على سلامتك على الطريق. افحص بصرك بانتظام. قد يستطيع بعض السائقين قراءة لافتات الشوارع بوضوح خلال النهار، ولكن حلول الظلام قد يعوق الرؤية لديه. حاول استخدام عدسات مضادة للوهج. إذا كنت ترتدي نظارة يمكن أن يقلل ذلك من الأضواء الخارجية. حافظ على نظافة المصابيح الأمامية. المصابيح المعتمة أو أغطية المصابيح المغطاة بالشبورة من الممكن أن تخفض مستوى الرؤية. تفادى حركة المرور القادمة واصرف عينك عن الأضواء القوية. هذا سيمنع العمى المؤقت الذي يأتي من عينيك في محاولة للتكيف مع الأضواء الساطعة. حافظ على نظافة الزجاج الأمامي. أحيانا يتراكم الغبار داخل الزجاج الأمامي والذي قد لا تلاحظه أثناء النهار. يمكن لهذا الغبار التقاط الضوء من المصابيح الأمامية للسيارة القادمة ويجعل الرؤية صعبة عليك. اخفض الأضواء في لوحتك الداخلية. الأضواء الداخلية الساطعة من الممكن أن تعرقل رؤية الأشياء خارج مركبتك. بعد ذلك يمكن ضرب أكبر ضرب الجهل.